عليكم مني سلام يا ضيافي الكرام، على العادات والتقاليد يا حبابي، نجيكم ونروح كراكم حرمة الفتول، وأكدولي على خيط الروح من جدة جداتي، وخيط الروح عندنا موروث، عوايد الجدود في يد الحفاد، مخيطة بالروح وعمرها ما تموت، والتاريخ على خيط الروح قال وقطع، جزائري محض الجميع عرف، وبالقصة ديالو الكل سمع. وللجزائر العاصمة في القرن الستاش نروحو، ونعايلة عريقة زوجو بنتهم مع راجل قيس وقيس روحو، بسلسلة ذهب صغيرة قيس المقدور جا نهار العرس، في رقبة طفلة قصيرة قريب خنقتها يا داك النحس. بوه عليا هذا خيط الروح ماشي سلسلة، قالت يماها اليوم يوم زفاف ماشي يوم زعاف. جاوب باباها هم حط لها السلسلة فوق الراس، يا داك الزين قالت الناس، العرس بالطبع وديك العروسة بالجبهة الزينة، رجعت الروح والخيط حاضر مع القندورة في قسنطينة وفي الجزائر كلها، يا جمال الزروف شدة وهمة في تلمسان، خيط الروح جزائري كتبوا التاريخ ومضاه الزمان.